السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بك في درس جديد مع عبد الدبشي من موقع SerenGeeks.com. اليوم إن شاء الله لدينا طريقة لتغيير أسماء الصفحات على الفيسبوك مهما كان عددها. طيب طبعا هذه صفحة فيها 17,000 لايك، طبعا قمت بتغيير اسمها مرة. طيب نذهب إلى تحديث معلومات الصفحة. نأتي إلى هنا إلى الأسماء المترجمة. طبعا بعض الدول لا تظهر بها الأسماء المترجمة كالعراق، فقط عليك تغيير الIP لتظهر لك الأسماء المترجمة. طبعا بإمكانك تغيير اللغة عبر الكوري، عبر الياباني. طبعا الياباني أنا قمت باستخدامه سابقا، الكوري، الإنجليزي، العربي. طيب سنشرح الكوري والباقي سأشرحهم بسرعة. طيب لنقوم بالتجربة على الكوري. سأخذ هذا الرمز ونذهب إلى الكوري. نكتب هنا على سبيل المثال Syrian Geeks كنترول أو سبيس كنترول في. كما تلاحظون هذا هو الرمز، حفظ التغييرات. تمام. طيب الآن نذهب إلى اللغة العربية. نختار اللغة الكورية، تجدها بسرعة هي هنا كما تلاحظون، لكن يعني تذهب إلى آسيا ونحط الهادي، هذه نفس الشيء. طيب بعد أن نذهب إلى اللغة الكورية كما تلاحظون هذا هو الاسم. طيب كيف أجعل الاسم يعني أخفيها الاسم القديم وأظهر الاسم الجديد؟ طبعا لعمل هذه الخطوة يعني البعض يعني يواجهون هنا مشكلة. نعود إلى هنا. أولا تتأكد أن هنا يعني العنوان شركة، الفئة شركة محلية، والعنوان تقوم بإزالة المكان، ثم تذهب إلى اللغة الكورية. من هنا كوريا. طيب نذهب إلى العنوان ونضع العنوان التالي. على سبيل المثال نضع هنا جوردن، نضع هنا عمان، نضع هنا 5 أصفار، وننقر على سيف شينج أو حفظ التغييرات بالياباني الله أعلم. طيب نقوم بحذف 0، سيف شينج أو حفظ. كما تلاحظون اختفى الاسم. نقوم بعرض الصفحة. كما تلاحظون هذا هو الاسم الجديد وهذه الصفحة. طيب لتغيير اللغة عبر الإنجليزية وعبر العربية، طبعا عبر الصينية إلى الآن لم يعرف الرمز يعني. طيب عبر الإنجليزية، طبعا عبر العربية تابع معي. هنا أنا لو يعني حتى لو وضعت اسم عربي لن يصدر. نعم، وحتى يعني أعتقد أن أغلبكم قد قام بالتجربة. طيب كيف أجعل أستفيد من هذا يعني من هذا الوسم أو هذه اللغة؟ أنقر على اللغة، أذهب إلى الإنجليش. الآن أذهب إلى translated name وأختار العربية. على سبيل المثال عبدو داش سيف أوستوشينج. نعم، كما تلاحظون لم يظهر شيء. الآن نعود إلى العربية. كما تلاحظ معي ظهر الاسم. أيضا كيف نقوم يعني بإخفاء هذا إزالة الاسم القديم الذي وضعناه قبل قليل؟ أيضا عبر العنوان نقوم بحذف أول شيء عمان أو جوردن. نقوم نعمل حفظ التغييرات، ثم نعود إلى العنوان وننقر على إزالة هذا المكان، إيقاف التشغيل. نعم، ثم نعود من الجديد لنختار العنوان الذي سيقوم بإزالة هذا الاسم. نضع هنا عمان جوردن، وهنا 5 أصفار. حفظ التغييرات سيعطينا خطأ، نقوم بحذف 0 وحفظ التغييرات. كما تلاحظون تم إزالة هذا الاسم. عرض الصفحة هنا سيريان جيكس. كما تلاحظون أصبحت الصفحة باسم عبد الدبشة. إلى الآن قمنا بتغيير الصفحة، اسم الصفحة 3 مرات. أنا قمت بتغييره عبر اللغة اليابانية، والآن قمنا بتغييره عبر الكورية وعبر الإنجليزية، عفوا عبر الكورية والعربية. طيب كيف تقوم بتغييرها عبر الإنجليزية؟ على سبيل المثال نضع هنا مارك، أي اسم. طبعا عليك المحاولة كثيرا لأنه لن يقبل بأي اسم كما تلاحظ. الآن أيضا نذهب إلى الإنجليزية الإنجليش هنا.
كما تلاحظ هذا هو الاسم وهذا الاسم القديم، أيضا نفس الطريقة تقوم بإزالة الاسم. إلى الآن أصبح لديك 4 طرق لتغيير اسم الصفحات. لا تبخل علينا بلايك وتعليق أسفل هذا الفيديو، ولا تنسى الاشتراك بالقناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.